عسلامتكم. المرة الأخرى شفنا نظرة عامة على الإيميونيتي أكيز. اليوم باش ندخلوا في لي ديتاي شوية. دونك باش نحكيو على اليوم كيفاش لي سيلول تي ينجموا يقضيو على انفكسيون معينة. به وباش نبداو حكايتنا من المرة الفايتة. دونك المرة الفايتة حكينا على أنه لي سيلول دوندريتيك لي ماكروفاج هما لي كورسيي نتاع السيستم إميونيتير، نسميوهم سيلول بريزونتاتريس دونتيجين. دونك هذوما باش يمشيو باش يكونوا في السيت نتاع الانفكسيون، باش يمشيو لي غونغليون ليمفاتيك باش يقولوا لي سيلول الاخرين راهو عندنا انفكسيون ببروسيسوس نسميوه بريزونطاسيون دو لونتيجين. من قلنا انه هاللي سيلول باش يهزوا لونتيجين في طبق وباش يقولوا هو لونتيجين. دونك عاونا به. دونك هوني لي سيلول تي باش تصير لهم اكتيفاسيون، ومن هوني باش تبدا حكايتنا نتاع الفيديو هذيا. به دونك باش تفهموا شنو باش يصير. دونك خلينا نفهموا لانفكسيون باش نفهموا ليمونيتي كيفاش تخدم. لانفكسيون اون فيت تنجم تكون يا اما لبرا من السيلول يا اما في وسط السيلول. دونك في حالة كانت لبرا من السيلول كيفاش نجمو نقضيو على الانفكسيون؟ في حالة كانت لبرا من السيلول تو سامبلومون يسفي انك انت البكتيريا ولا الفيروس تماركيها انتيكور. عندك فيروس هوني ولا بكتيريا تصنع كونترو انتيكور اللي هو يكبش فيها بالقوي افيك اون فورت افينيتي. هالتكبيشه هذيا باش يركريتي لي سيلول ديمونيتي. دونك يركريتي لي ماكروفاج، يركريتي لي سيلول انكال لي نوتروفيل باش يقضيو على الحاجه اللي كبشت اللي كبش فيها لونتيكور. وني نسميوه هذايا سيستم دو ماركاج. اش معناتها؟ معناتها اذا كان بار اكزومبل عندك حبس خرجوا منه جماعته، هربوا منه جماعته، وانت في الشارع ترى واحد لابس اكحل ابيض، راهو بروبابلومون واحد هرب من الحبس على خاطر جماعة الحبسات يلبسوا اكحل ابيض. دونك هوني ماركينا جماعة الحبس بالمريول الاكحل الابيض. افكتيفمون هذا كيفاش ستيموليتير يارا. دونك يماركي لي بكتيري ولي فيروس مريول. مريول هو هذا هو لونتيكور اللي هو يكبش في الفيروس ولا البكتيريا وما يخليهش يهرب. وين فوا سيلول اميونيتير دونك اي سيلول اميونيتير تتعدى ترى هذيك الحاجه اللي عليها الابيض والاكحل تمشي تقتلها. هذا هو سيستم دو ماركاج. به توا اذا كان الفيروس ولا البكتيريا دخلت للسيلول شنو باش يصير؟ وهوني عندنا مشكله كبيره، هو انه اللونتيكور بروتين كبيره عملاقه ما تنجمش تدخل لنا وسط السيلول. دونك اذا كان نحبوا نقضيو على الانفكسيون لازمنا دي مويان اخرين. شنو هما لي مويان الاخرين هذوما؟ لي مويان الاخرين هما نسميوهم ليمونيتي سيلولار. دونك المناعه بواسطه لي سيلول. شنو هي المناعه بواسطه لي سيلول؟ دونك نستعملوا فيها دو سيلول اللي هما لي لامفوسيت تي cytotoxique CD8+, ou les lymphocytes T CD4+, T helper. Donc T helper اللي هما يعاونوا، و CD8+ cytotoxique اللي هما يقتلوا. به دونك عندي الانفكسيون وسط السيلول. هوني اون فيت عندي دو كات فيغور. الكات فيغور الاولى اون جينيرال باش يكون فيها ان فيروس اللي هو باش يبدا في السيتوبلازم. باش يبدا في السيتوبلازم نتاعنا كما تراو هوني. وهوني عندي مشكله. شنو هي المشكله نتاعي؟ دونك باش نبسطها الحكايه، السيلول هذه تخيلها مثلا سيلول ايباتيك. سيلول ايباتيك هي واحده من المواطنين نتاع بدنك. دونك هي تسكن في البدن نتاعك. كل نهار تمشي تخدم خدمتها، تصنع لك في لي فاكتور دو كواغولاسيون، تصنع لك في الالبومين، يعطيها الصحه امورها هانيه. يجيها فيروس نتاع ايباتيت يدخل لها، يجي يهاكيها. دونك يدخل لها وسط السيتوبلازم يهاكيها، يستعمل لي ريبوزوم نتاعها والريتيكولوم اندوبلازميك باش يصنع لي بروتين نتاعو باش يصنع الشيء نتاعو. تولي السيلول اش تعمل؟ عوض ما تصنع الفاكتور دو كواغولاسيون ولا البيمين ولا تصنع في لي بروتين نتاع الهيباتيت، ماش تصنع لك في الحاجات اللي حاجتك بيهم. دونك هذه ما عادش مواطنه تخدم على روحها. دونك وقتها شنو لازمنا نعملو؟ لازمنا نتخلصوا منها.
علاش لازم نتخلصوا منها؟ خاطر ولات سيلول ارهابيه قاعده تعاون في الفيروس مش قاعده تعاون فيا. به افكتيفمون اي انفكسيون تجي وسط السيتوبلازم هي اون انفكسيون وين لازمني نقضي على السيلول بكلها، خاطر السيلول سي السيلول ما عادش تبعتني لازمني نقضي عليها. هذه الكات فيغور الاولى. الكات فيغور الثانيه دونك هوني الكات فيغور الاولى وين الانفكسيون وصلت لي وسط السيتوبلازم لازمني نقضي على الانفكسيون. الكات فيغور الثانيه هي انه تبدا عندي الماكروفاج نذكركم راهي سيلول دو لومونيتي، دونك السيلول تبع المناعه كما نقولوا واحده من جماعه الحرس اللي هي شدت حاجه، دونك شدت بكتيري وحبستها في فاغوزوم. مي ما نجمتش تقضي عليها البكتيري، ما نجمتش تقتلها، البكتيري غلبتها. اما البكتيري ما خرجتش من الفقاعه هذه اللي هي الفاغوزوم، ما خرجتش منها. دونك السيلول هذه ما انتهاش فيها الامل، مازلت نستحقها. علاش نقتل فيها وانا نجم جوست نعاونها، نعطيها دي رونفورسمون باش تقتل لي البكتيري؟ ما نستحقش نقتلها. افكتيفمون اون سيلول اللي هي تابعه ليمونيتي كما الماكروفاج اون فوا بلعت البكتيريا في فاغوزوم وحلت فيها، شنو باش نعاون؟ كيفاش شنو باش نعمل لها؟ باش نعاونها باش تقتل البكتيريا ومانيش باش نقتل الماكروفاج كلها. دونك نعطيها معاونه. شكون يعاون هوني؟ هي سيلول سي دي 4 بلس تي هيلبر. به بورتون كيما قلنا ساعه اذا كان الانفكسيون سي وصلت لي وسط السيتوبلازم تاعي وقتها لازمني نقضي على السيلول بكلها، وهوني نستعمل سيلول سي دي 8 بلس. دونك سيتوتوكسيك. علاش سموها سيتوتوكسيك؟ خاطرها تقضي على السيلول. وحكيت لكم قبل ان السيلول هذه هي لاساسا نتاع السيستم immunitaire. به دونك بويسكو الانفكسيون تنجم تجيني في السيتوبلازم والا تنجم تكون وسط الفاغوزوم، لازمني سينيال نخرجه لبرا يقول لي الانفكسيون تاعي اسكو هي وسط السيتوبلازم ولا وسط الفاغوزوم. خاطر يفرق. اذا كان وسط السيتوبلازم وقتها الله غالب لازمني نفلقها السيلول بكلها. اذا كان وسط ان فاغوزوم وقتها ماكش فوتو نجمو ننقذوك. دونك هوني حكايه حياه وموت، الحكايه فيها رواح. به دونك مهم برشا انه السينيال الصحيح يخرج. اذا كان عندي انفكسيون في السيتوبلازم يخرج لي برا، دونك عندي سينيال اللي هو نعرفه جاي من السيتوبلازم. واذا كان عندي اون انفكسيون في الفاغوزوم يخرج لي سينيال يقول لي انه راهي الانفكسيون مازالت في الفاغوزوم. افكتيفمون هذا السيستم امونيتير كيفاش يخدم؟ اون فوا عندك شو اسمه، عندك اون سيلول اللي هي انفكتيف في السيتوبلازم نتاعها باش تخرج سينيال اللي هو طبق كيما هكايا اللي هو نسموه الام اتش سي 1 اللي هي ترمز الميجر هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس. الطبق هذايا عليه انتيجين تاع الفيروس نتاعي اللي انفكتيني في السيتوبلازم. دونك معاه عليها الفيروس نتاعي، شو طرف من الفيروس نتاعي بيبتيد منه باش نخرجو وباش نقدمو للسيلول تي. السيلول تي عندها ريسبتور نسموه تي سيل ريسبتور، دونك تي سي ار تي سيل ريسبتور، اللي هي باش تقرا لي السينيال هذايا باش تفهم لي انه الانفكسيون هذيا جايتني من السيتوبلازم، راهي سيلول سي انفكتي راهي فوتو. وكما تراو هوني هذه سيلول سي دي 8 بلس معناتها سيتوتوكسيك، معناتها ايفونتويلمون اذا كان فهمت السيلول هذه انفكتي سي باش تقتلها. بار كونتر الكات فيغور الثانيه هو انه الانفكسيون مازالت في الفاغوزوم تاعي، ما نستحقش نقتل السيلول هذيا. دونك وقتها باش السيلول هذه باش تجيني تبعث لي سينيال انه الانفكسيون راهي من الفاغوزوم، راهي في الفاغوزوم مازالت ما خرجتش من الفاغوزوم. وقتها باش تبعث لي سينيال اللي هو كيف الطبق باش تحط فيه بيبتيد وباش تحط تبريزونتيه لبرا تقول راهو عندي انفكسيون اما هي راهي في الفاغوزوم. السينيال هذايا نسميوها ام اتش سي 2 دونك ميجر هيستوكومباتيبيليتي 2 باش تبريزونتي لي سيلول سي دي 4 بلس اللي هي تي هيلبر. به دونك هوني كان تخلوقتوا بالام اتش سي 1 و ام اتش سي 2 سي دي 4 سي دي 8. ذكروا القاعده نتاع 8 هي انه ام اتش سي 1 يمشي مع سي دي 8 بلس 1 في 8
يساوي 8، والام هاش سي 2 يمشي مع السيلول سي دي 4، 2 في 4 يساوي 8. دونك القاعدة نتاع 8 تذكروها. به دونك وهوني باش نراو السيلول سي دي 8 كيفاش تخدم. السيلول سي دي 8 هي كيما الحاكم. الحاكم هذايا باش يدور على السيلول نتاعك باش يشوف هل انهم هما مواطنين صالحين ولا هما وسيء ولا ارهابيين ولا يخدموا في الفيروس ولا يصنعوا فيه. دونك السيلول سي دي 8 كيما قال هوني وتولي سيريال كيلر. دونك سيريال كيلر شبهتها بالحاكم. دونك هوني كيما تراو السيلول سي دي 8 تمشي تدور تستعمل الريسبتور نتاعها اللي حكينا عليه باش تقرا الانفكسيون اون انفكسيون اللي هي ممكن موجوده في السيتوبلازم. دونك تقراه على الام اتش سي تيب 1 اللي حكينا عليه قبل. دونك تدور على سيلول اذا كانها انفكتي تقتلها وتتعدى للسيلول اللي بعدها. اذا كان انفكتي تقتلها وتتعدى وهكيك تقعد تقتل في السيلول الانفكتي. دونك هي كيما الحاكم اللي يبدا يوقف المواطنين اوراقك مريقلين ولا. اذا كان اوراقها مريقلين اللي هي الام اتش سي تيب 1 اللي هما الاوراق نتاعها، شوف الاوراق نتاعها هي السيلول سي دي 8 بلس. اذا كانها مريقله ما عندهاش انفكسيون صايبه على حاله، واذا كان انفكتي وقت تقتلها. ما في الحاله الثانيه انه الانفكسيون تاعنا في الفاغوزوم، وقتها نستحقوا نعاونوها. دونك شنو باش تعمل؟ السيلول باش تعطيني سينيال اللي هو على بروتين نسموها الام اتش سي تيب 2، والسيلول سي دي 4 بلس تي هيلبر باش تجي تعاونها، باش تعاونها كهو وما هياش باش تقتل السيلول. به دونك هل لي موليكول ام اتش سي 1 و 2 نلقاهم على بعض لي سيلول. دونك نلقاهم على بليزيور سيلول. باش لي سيلول هذوما باش نراوهم شنوما، وباش نراوهم شنوما ما حناش باش نمشيو نحفظوهم بالهمه، مي باش نفهموا شنوما لي سيلول اللي هما نلقاو عليهم الام اتش سي تيب 1 وشنوما لي سيلول اللي نلقاو عليهم الام اتش سي تيب 2. وباش نفهموا شنوما لي سيلول اللي عليهم ام اتش سي 1 وشنوما لي سيلول اللي عليهم الام اتش سي تيب 2 لازمنا نفهموا الوظيفه نتاع كل كعبه منهم. شنو هي الوظيفه نتاع الام اتش سي تيب 1؟ هي تقرا اسكو السيلول انفكتي ولا فوتي ولا. واي سيلول في بدنك تنجم تكون انفكتي وفوتي، خاطر عندك دي فيروس اللي هما يتاكيو الفوا، عندك دي فيروس اللي يتاكيو المخ، عندك دي فيروس اللي هما يتاكيو البنوموسيت، كل شيء. دونك موجود لي فيروس ينجموا ينفكتيو اي سيلول في بدنك. هذاك علاش الام اتش سي تيب 1 موجوده على لي سيلول نيكليير نتاع البدن الكل. دونك كيما تراو السيلول تي سي اون سيلول نيكليير، بي الماكروفاج دندريتيك، سيلول ابيثيليال، لي نوتروفيل، لي زيباتوسيت. دونك لي سيلول نتاع الكلاوي كلهم دي سيلول اللي هما نيكليير اللي هما بوتونسيلمون تنجم تصير فيهم انفكسيون. به توا بالنسبه للام اتش سي تيب 2، الام اتش سي تيب 2 كيما قلنا الانفكسيون تبدا في فاغوزوم. وشنو هي السيلول اللي تفاغوسيتي اللي هي قاعده تفاغوسيتي واللي هي عندها لي ميكانيزم باش بوتونسيلمون تقتل البكتيريا هذه ولا الفيروس هذا. لي سيلول اللي هما بوتونسيلمون نجموا يقتلوا البكتيريا هذه هما لي سيلول دو لومونيتي. به كيما الماكروفاج، كيما السيلول دندريتيك. دونك هذوما لي سيلول اللي بوتونسيلمون هالانفكسيون اللي موجوده في الفاغوزوم نجم اون فوا نعاون هالسيلول هذه نجم نقتل هالبكتيريا هذه. هذاك علاش الام اتش سي تيب 2 مش موجود في لي سيلول الكل، موجود كلشي على لي سيلول نتاع المناعه نتاع الاميونيتي، كيما لي سيلول دي، لي سيلول بي، لي ماكروفاج، لي سيلول دندريتيك. دونك لي هوني لي سيلول ابيثيليال اما دو تيموس. دونك لي سيلول الابيثيليال نتاع التيموس خاطر هما كيف اون فيت هما تابعين للاميونيتي. دونك هوني بالنسبه للام اتش سي تيب 2 كيما نقولوا حاجه تابعه جماعه الاميونيتي، لي سيلول نتاع الاميونيتي اللي هما يبعثوا بها سينيال لرواحهم. دونك السيلول مثلا هوني الماكروفاج تبعث سينيال لامفوسيتي. اوكي سي نوتر هيباتوسيت ولا شو اسمه سيلول نتاع الكدني. دونك الكلوه ما هيش سيلول دو ليمونيتي، ماش تابعه الجماعه. دونك ما تستحقش تبعث ان سينيال لجماعه الاميونيتي. اوكي كلشي اذا كان هي انفكتي سي تقضى عليها.
وقتها لازمها تبعث سينيال اقتلني، سي راني فوتو. به دونك هوني باش نريزمو الحكايه تاعنا. دونك عندنا 3 كات فيغور. دونك الكات فيغور الاولى نحكيو على ليمونيتي سيلولير، انه السيلول نتاعنا انفكتي في السيتوبلازم نتاعها. وهوني السيلول هذه تنجم تكون اي سيلول في البدن، كيما تنجم تكون هيباتوسيت، تنجم تكون سيلول في الجلده، تنجم تكون سيلول اي سيلول. وقتها باش نستحقوا بويسكو الانفكسيون تاع السيتوبلازم باش نبريزونتي لي طون لونتيجين على ام اتش سي تيب 1. دونك ام اتش سي تيب 1 السيلول اللي هي باش تدخل هوني هي سيلول سي دي 8 بلس. وشنو باش تعمل لي؟ باش تقتل لي السيلول بكلها. الكات فيغور الثانيه هو اني انا في سيلول دو ليمونيتي، البكتيريا نتاعي موجوده في الوسط فاغوزوم، مازالت ماهيش في وسط السيتوبلازم. وقتها باش نبريزونتي لونتيجين على سيلول ام اتش سي 2. ونذكركم هوني ان الموليكول ام اتش سي 2 موجوده في لي سيلول دو ليمونيتي كيما الماكروفاج، على خاطر الماكروفاج بوتونسيلمون تنجم تقتل لي البكتيريا اللي هي موجوده في الفاغوزوم. وباش نبريزونتي لونتيجين سيلول سي دي 4 بلس دونك اللي هي تي هيلبر، وهوني باش نكتيفي ماكروفاج باش تنجم تقتل لي البكتيريا. اوكي دونك نجم نكتيفيها الماكروفاج باش تقتل البكتيريا. اخر كات فيغور هو انه كيما الماكروفاج تنجم تستعمل مساعده السيل تي، زاد الليمفوسيت بي اللي هو يصنع لنا ديزانتيكور ينجم يستعمل زاد المساعده نتاع الليمفوسيت تي. وهوني الليمفوسيت بي ينجم يشد فيروس ولا تو سامبلومون انتيجين اترافير لي زانتيكور نتاعو، يدخلوا يفركوا. وكيف كيف بويسكو هو الانفكسيون تاعنا في فاغوزون باش يستعمل اون موليكول نتاع ام اتش سي تيب 2 باش يبريزونتي لونتيجين السيلول تي سي دي 4 بلس باش يستعمل مساعدتها. هوني الليمفوسيت بي ما هيش انفكتي، دونك جوست باش تستعمل مساعده الليمفوسيت تي. وهوني باش نقراو كيفاش لي زانتراكسيون بين الليمفوسيت تي والبي سيرو، خاطر الليمفوسيت بي ما هيش هي العارفه نتاع الاميونيتي. حتى هي كي تشد بكتيري ولا فيروس لازمها تقول الليمفوسيت تي راني شديت حاجه باش الليمفوسيت تي تعاونها. هذاك علاش تحق زاده تبريزونتي لونتيجين. ان شاء الله نكون عاونتكم.